جميعا، كنتمنى تكونوا بخير وعلى خير 55 وتكونوا مرتاحين وفرحانين وهانيين وبكل خير ان شاء الله يا ربي. من بعد هاد الغيبه اللي غبت عليكم، عرفت راسي غبرت عليكم، ولكن والله تغير الوقت والظروف، كنتمنى انكم تعذروني. راكم عارفين ثلاثه البنات تبارك الله راه ماشي ساهلين، عاد شغالة الدار، عاد مسائلنا اللي كنقضيو برا، لاننا راه مازالين كنستقروا، يعني كل نهار كنقضيو شويه وكل نهار كنحيدو حاجه او جوج باش غير نقصوا علينا نقادو امورنا. المهم انا اهم جوج الحوايج اللي حيدتهم وتهنيت وارتحيت ملي قضيتهم غادي نشاركهم معكم اليوم، اللي هما زعما غادي نقولهم لكم اللي هما المدرسه ديال بنتي راني الكبيره اللي عندها 11 عام، والجلبه الفاكسان ديال جوديا الصغيره اللي عندها 11 شهر. الوغ بالنسبه للمدرسه، النقطه الاولى مشينا للمدرسه على اساس كنا كنتسناو، حنا قلت لكم دابا شهرين باش حنا جينا، مي انا كنت كنتسنى حتى نستقر ونسكن، يعني القدري ونستقر باش نشوف اقرب مدرسه للدار هي اللي غادي نسجل فيها راني. الحمد لله سكننا واستقرينا، اللهم لك الحمد ولك الشكر، سالينا اجنو، يعني خصنا نباشروا في الاجراءات ديال التسجيل ديال راني. انا ما عرفتش، حنا مشينا ديريكتومون لواحد ليكول هنا قريبه، دخلنا سولناهم، كنا مشينا بواحد الجمعه قالوا لي تجي 2 وسمحوا لي حلقين بحوح، مريض لي حلقين بزاف، يعني الا كان الصوت شويه واصلكم ماشي وهداك كنعتذر، غيقبلوا عليا راني يلاه باديه وبشويه بشويه ايوا اللي حشمنا معكم يا ربي. المهم كيف قلت لكم مشينا للمدرسه، دوينا معاهم، قالوا لينا رجعوا 2، رجعنا 2 الصباح عندهم، قالوا لينا بلي راه السيستيم واقف، يعني ما كاينش تسجيل. صافي ماشي مشكل، قالوا لينا ترجعوا من مورا شهرين، هو هذاك حنا من مورا شهرين شنو تبقى البنت جالسه دير في الدار، يعني الوقت كيضيع. ولو ان هاد الخطوه كان خاصني ناخذها انا قبل، مي انا ما عرفتش واش ان غيكتاب نسكن قريبه فين كاينين المدارس ديال اللغه، ماشي مشكل، خير فيما اختاره الله. في ديك الساعه يعني غير خرجت من المدرسه سوغ لو شون، مشينا للسونتر، الميدان ديال اللي قريب ليا، واحد 10 مينوت على رجلي ديال الطريق. مشينا لواحد ليكول، ديجا صاحبتي دخلت بنتها، واحد الصديق ديال راجلي حتى هو كان دخل ولدو، كاني كيديروا التعليم اللغه التركيه. فعلا مشينا دخلنا سالنا، يعني تسجيل بسيط، اجراءات بسيطه جدا، تحتاجي حتى حاجه غير انك تدفعي الاجر زعما ديال داك المستوى الاول، صافي هو كتوكل على الله كتبدا. اوغوزمون مشينا لقينا واحد الجروب الغد ليه غادي يبدا، كنت لا بعد الغد ليه مشيت انا 2، لا ماشي باردون، مشيت 3 وهما الخميس بداو. صافي مشيت سولت، قالوا لي ايه ما كاينش مشكل، لقينا الجروب كانوا فيه شي 15 شخص. صافي سجلناها، قالوا لنا 2 غادي تبدا، وعجبني واحد المساله اللي دايرينها زوينه عجبتني بزاف، وتا انا فاتني انني انا ما نقدرش ندخل نقرا دابا بحكم راجلي دابا الخدمه، وعندي البنيتات الصغار نوران وجوديا، دونك ما عنديش لما نخليهم. صافي سجلت غير راني بوحدها، وانا متبعه معاهم، دايرين واحد لو جروب فيه كاع العناصر اللي مسجله في دابا العام، كاع الاشخاص اللي كيقراو في داك الجروب مع بنتي كلهم كاينين في داك الجروب. دونك داكشي اللي كيقراو وشي واحد مريض ولا عيان ولا ما قدرش يجي ولا يعني استعصى عليه الامر انه يحضر لشي حصه، فكي يعني غادي يحضر في الجروب، كلشي داكشي اللي كيدوز في القسم كله كينقلوه في الجروب، يعني بالصور بلي زوديو بارفو بلي فيديو، وزوين واحد السيستم زين عجبني. فانا مستافده انا مع بنتي وكنقرا من الدار، وعاد راني
ما شاء الله عليها، يعني خلاوها هما السوريين وقالوا لك هاد البنوته شاطره ما شاء الله، كتنوطي كلشي، كتنوطي ليا مسكينه كلشي. قالت لك ماما باش انت زعما تستافدي معايا انت وبابا، وبحال تقراو بحال راكم معايا في لا كلاس. صافي يعني دابا كنحاول انا نتبع معاها، اون فوا كتجي هي العشيه كنقرا انا داكشي في الليل، ومعاونه راسي شويه بانترنت. المهم ايوا الحمد لله، الله يسر عليه حشمنا. هذه النقطه الاولى حيدوها حتى هي، سالينا منها. بقات النقطه الثانيه اللي قلت لكم، اللي هو كان الجلبه ديال بنتي، التلقيح ديال جوديا هو التلقيح ديال 9 شهور نورمالمون، عندنا كان خاصو يدار في المغرب. انا كنت غنجي لو 29 نوفمبر، لو 29 شهر 11. الفاكسان كان عندي 4 في شهر 12. مشيت سولت قبل السيمانه اللي قبل ما نجي واش سي بوسيبل ندير لها الفاكسان قبل. قالوا لي نو سي با بوسيبل. صافي قالوا لي مي هذا يقدر يدار ديال 9 موا، يقدر يدار حتى تكمل هي ان. فبون صافي ماشي مشكل. جينا سولت غير على الله، هي باقي ما كملاتش ان. مي انا مشيت سولت في واحد مستشفى هنا اللي قريب ليا، قالوا لي واش عندي كيملك هي داك البطاقه كوم كوا انا راني مقيم هنا، يعني كيعطيني بحال البطاقه الوطنيه ديالتنا لا كارت ناسيونال، هادي واحد البطاقه وطنيه حتى هي بانك مقيم في هاد البلاد. حنا الاقامه ديالتنا مازال ما خرجتش، غادي تكون عندي الموعد حتى شهر 3 ان شاء الله. فالوغ خاصني نمشي ندير لها الفاكسان فواحد المستوصف ديال الاجانب. مشينا فعلا الغد ليه، مشينا انا داك النهار فاش كنا مشينا للمستشفى، مشينا صباح بكري نيت، ولكن كانت الشتا بزاف يعني تبارك الله خيط من السما، فما قدرتش. يعني بنتي غادي تمرض وحنا ديجا في زقنا، يعني كنا كنقطروا. صافي اجلنا المشي حتى الغد ليه الصباح. صافي فقنا غد ليه الصباح بكري، فعلا هبطنا فين كانوا نعتو ليا واحد نص ساعه ديال الطريق، مشينا على رجلنا تقريبا. وصلنا دخلنا صافي الحمد لله. ما زعما كان ان ديجا لقينا بعدا السوريين هما اللي مكلفين بداك المستوصف، ما كاينش مشكل بعدا في اللغه. هذه اول حاجه، يعني دغيا كتواصل معاهم الحمد لله. صافي عطاوني الورقه وعطاوني واحد لادريس، قالوا لي اون فوا تخرج لي البطاقه ديالي الكيملك ديالي اللي هي الاقامه، اون فوا تخرج ليا غادي نمشي لهاد واحد لادريس عطاوها ليا، وغادي هو مكتب الصحه التركي. غادي نمشي باش غادي يصوبوا لي واحد الكارني باش ما نبقاش نديبلاصا حتى لداك لوبيتال انا بعيد عليا، غادي نولي نمشي لاقرب واحد ليا فين نكمل ليها لي فاكسان الاخرين اللي باقيين ليها. ولا بغيتي زكا زعما شي تدواز ولا شي حاجه، حنا نسال الله العفو والعافيه، ان شاء الله ما نحتاجو ندوزو ما والو، حنا نقضيو غير لي فاكسان اللي باقيين وان شاء الله نطلبوا ربي صحيحتنا يا ربي لينا لكل امه محمد. وهذا ما كاين. فدابا غادي نقول لكم بلاتي قبل ما ندوز بالنسبه للمدرسه وبالنسبه للمستشفى، الحمد لله المعامله كانت طيبه وكانت زوينه، يعني بواحد احترام، كيعطيوك وقت، الدنيا نقيه كلشي زوين. المهم بغيت غير نقول لكم زعما شنو شفت، يعني ما قدرتش نسجل لان منعوني. حاولت انني نصور سوا في ليكول ولا في لوبيتال، ولكن قالوا لي لا سي انتردي. صافي حنا كنتجنبوا الصداع وكنحترموا الاراء وهذا ديال الجميع، حريه الجميع وهذا ماشي مشكل. المهم صوتي ما عرفتش كيفاش غادي ديروا تسمعوه، باز ليكم لان انا فهمتيني ابين باش كنخرج الصوت والله لازم جو في ان ايفور باش صوتي يطلع لكم مقاد واضح. مي ان شاء الله جيسبر تسمعوه مقاد يكون واضح. دابا اش غنديرو؟ دابا غادي ندوزو باش نشوفوا الاكله الغديوه اللي درت الصباح، غادي نشاركها معكم. هي عباره عن الحوت بالخضره في الفران. انا عزيز عليا بزاف هاد الاكله، كنفضل زعما الحوت في الفران، لان اصلا بناتي هذيك هي الطريقه باش كياكلوا ليا الخضره. والطريقه الاخرى هي لي بات كنخلط معاهم الخضره كنديرهم كغاطا، حتى هذيك كياكلوها ليا بزاف. يعني
كندير معاهم الحيله باش ياكلوا الخضره بلا ما يفرزوا شنو هادي شنو هادي. انا ملي كنبخرها ولا ملي تنسلقها ما تيبغيوهاش ليا. صافي الكراطان غادي نديرو ان شاء الله وغادي نشاركو معكم. نقول لي مشيتي واحد العام على باش غادي تصوبي لنا الكراطان. ان شاء الله غنحاول ان شاء الله مابقاش نغيب عليكم بزاف. مي والله زعما كنعتذر لان غير الظروف الناس اللي عندهم وليدات وعندهم مشاغل ديال الدار وراكم عارفين الشغالات والولاد وكل شيء ومنك الدار ومنك برا وجري هنا وجري هنا. راه فهمتيني ضروري غادي تفهموني وغادي تفهموني. ايوا صافي. ومن بعد الاكله فاش غادي تشوفوها ان شاء الله غادي ندوز بكم كيف ما وعدتكم وغادي تعيشوا معايا الجوله اللي درت لكم في داري باش تشوفوا داري وتعرفوا عليها وتشوفوني فين ساكنه. يعني تعرفوني كيف فين عايشه وكيفاش عايشه. والمسائل الاخرى ان شاء الله غادي تجي مرحله بمرحله مع الوقت. غادي تعيشوا معايا ان شاء الله كل شيء باذن الواحد الاحد.
الله كنتمنى تكون نالت اعجابكم. سهله مهله بسيطه، مقادير بساط، الخضره اللي درت كتكون في كل دار، والحوت يعني عندكم الحريه تقدروا تستعملوا اي نوع ديال الحوت، كسوا الحوته كامله. هذيك نفس الطريقه كنديرها في حوته الا كانت عندي كامله، اولا في حوته مقسمه هكا يعني القطع. انا حاولت ندير زعما درت حوته فيها تقريبا شي كيلو وربع. هذيك اللي كنت جبت هذاك الحوت هذاك السلمون كاين هنا بزاف في اسطنبول، خديته في البازار ديال السبت. المهم ما قدرتش عاود نديكم لان والله هذاك النهار هو فاش كان طاح الثلج ومشيت بالخف تقديت دغيا وجيت كنت خليت غير راني مع البنات وحسن. حسن كان خاصو يخرج كان مشغول، فيعني مشيت بالخف يعني وجيت. هذاكشي علاش ما تاحش لي فرصه نسجل. فرصه قادمه ان شاء الله غادي نسجل لكم ونوريكم البازار ديال السبت. قبل كنت وريتكم البازار ديال الثلاث. فكنتمنى دونك الاكله تكون نالت اعجابكم، وداري كنتمنى تكون عجباتكم. تعطيوني الراي ديالكم في الفراش وفي كلشي داكشي اللي شفتو. ولا عندكم شي اضافات تزيدوهم ليا، غير واحد القضيه غادي تقولوا لي علاش لا فيترين ما فيها حتى شي ديكوراسيون ما فيها والو. غادي نقول لكم بما انني عندي البنيتات وما شاء الله راكم عارفين الوليدات كيكونوا مشطونين كيحيدوا كلشي كيهرسوا كيخربقوا كيخسروا. فانا دابا تجنبت انني نشري حتى شي، ما بغيت نشري حتى حاجه للديكوراسيون اولا نزين بها، ما عدا غناخذ شي لوحات وهذا قرانيه وواحده اخرى زعما ديال شي لوحات هكا فيها الطبيعه وتكون غير زعما نزين بها هكا الحيطان. هذا ما كاين. هادشي اللي غادي نضيف زعما هكا الا ضفت شي حاجه في الدار. المهم اي حاجه ان شاء الله ضفتها راكم معايا وهانتوما معايا خطوه بخطوه. حتى لهنا كنتمنى الفيديو يعجبكم، كنتمنى هادشي اللي درت اليوم يكون نال اعجابكم. وقبل ما نقول لكم بسلامه كنقول لكم ما تنساوش الاشتراك في القناه الا ما كنتوش مشتركين، تفعلوا الجرس باش يوصلكم كلشي الاعمال ديالي، وما تنساوش ديروا ليا لايك وتشاركوا الفيديو مع احبابكم وصحابكم الى عجبكم بيان سور. الوغ حتى لهنا كنقول لكم ليله سعيده، الله يصبحكم على خير، في امان الله، الى الفيديو القادم ان شاء الله.